هاد المراة عندها القدرة تشوف الوقت د الموت ديال اي واحد. هادشي وقع ليها ملي كانت صغيرة وكانت على بون تضربها طوموبيل، ولكن في اخر لحظة جات جداتها وفكاتها. من زهرها ما وقع ليها والو، ولكن الجدة ديالها ماتت في البلاصة. من ذاك النهار ولات عندها قوة خارقة كتخليها تشوف وقت الموت ديال اي واحد. من بعد سنوات وهي غادية للمدرسة طاحوا ليها النظاظر ديالها. ملي تحنات باش تهز نظاظرها شافت ال compteur د الموت ديال واحد البنت صغيرة واقفة حداها. البنت الصغيرة كانت غادية تموت في الدقيقة الجاية. في ديك اللحظة كانت واحد الكاميو جاية من القدام، وفهمات باللي البنت الصغيرة غادي دير كسيده. جرات بالزربه ووقفات قدام الكاميو باش يوقف. كان عندها الزهر وقف الكاميو، ولكن مني شافت اللور لقات البنت الصغيرة طايحة في الارض، والصحة ديالها بدات كتدهور شوية بشوية. العداد ديالها بدا كيهبط حتى مات في الوقت بالضبط. كتقدر تشوف الوقت فين الناس غيموتوا، ولكن ما يمكنش ليها تفكهم. ما غتقدرش تفك حياتها هي بعدا، حيت ما بقى ليها غير قل من 6 شهور وتموت. لكن في واحد النهار تلاقات مع واحد الولد، مني ولات معاه الوقت ديال الموت ديالها automatiquement وقف. like و subscribe.